راك حامل اليوم صوره لاحمد طالب الابراهيمي، علاش راك حامل؟ يا اخي هذو الناس النظفاء، هذو هما اللي مدوا للجزائر، ما داوش من الجزائر هذو. يا اخي هذو الناس، هذو هما رجال الكفاءة، هذو هما الناس الناف اللي قبضوا البلاد، هذو ما همش الخير الخونة، هذو الرجال، رجال النظاف، هذو هما. يا الشعب الجزائري اللي يعرف التاريخ يجي هنا عند الناس النظاف هذو مدوا للجزائر، ما داوش.